بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما كلا بل تكذبون بالدين وإن كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما إن الأبرار لفي نعيم وإن
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر